أن الابتداء بالبسملة في كل عمل أو قول هو نهج الله تبارك وتعالى لعباده، وهو أدب القرآن يلفتنا إلى أن الإنسان لا يمكنه أن يركن إلى نفسه في شؤونه، وإنما لا بد له من استعانة وإعانة. من دون ذلك يتعذر عليه إنجاز الأشياء الناجحة في حياته المورثة للبركة وللسعادة. لأن الإنسان إذا أراد أن يعمل عملا في الغالب يبتلى بموانع عديدة تعرقل مسيرته وما يريد. الأول هو فتور النفس وخمولها. النفس الإنسانية متذبذبة في حالاتها، مرة تكون نشطة ومرة تكون خاملة كسولة. الكسل والخمول أحد مشاكل البشر في حياتهم اليومية، والنشاط والعزم والهمة العالية هذه من الأشياء التي يحتاجها الناس حتى يحققون ما يريدون من إنجازات. الثاني حسد الحاسدين، لأن الإنسان الذي يحقق نجاحا أو تفوقا يبتلى بالحسد، حسد الحاسدين في كل مجال، في كل معترك، في كل حقل. المتفوق محسود، بل هذا التاريخ الإسلامي والحوادث التي جرت منشأها الحسد، والاختبار الذي تعرض له أبناء آدم وصير إبليس إبليسا أحد أسبابه الحسد. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. جزء من الظلامات التي وقعت على آل محمد عليهم السلام الحسد. فالإنسان غير مأمون من الحسد، من حسد الحاسدين، خصوصا الإنسان الناجح المتفوق، سواء في مجال فكري أو في مجال عملي أو في تجارة أو في أي مجال من المجالات. الثالث منافسة المنافسين، مزاحمة المنافسين. مو بالضرورة المنافس يكون حاسد للشخص، لكن هي طبيعة الحياة تحتاج إلى منافسة وتقديم الأفضل. مزاحمة المنافسين وتدبيرات المنافسين أحد المعرقلات لمسيرة الإنسان. والرابع الشياطين. الشيطان أحد أعداء الإنسان الذي يدبر لتأخيره ولفشله ولضياعه. إذن هذه الموانع والمعرقلات إما تحول دون أن يعمل الإنسان عملا صالحا جيدا سواء لدينه أو لدنياه، وإما تعرقله في إتقان العمل، يسوي العمل بس بلا إتقان. وهذه لاحظوها في العبادات مثلا، إيش قد جلية هاي القضية. يسوي العمل الإنسان بس إتقان ما عنده. أو تعرقل النجاح، يسوي العمل بس يفشل في النتائج. إذن الإنسان في أعماله وفي أقواله وفي أفكاره وإنجازاته محاط بهذه المعرقلات. شلون يريد يعتمد على نفسه ويستعين بكفاءاته الذاتية حتى يحقق نجاح في حياته؟ متعذر هذا. لا بد من البسملة. البسملة تشعر الإنسان بالأمن والطمأنينة والثقة والركون إلى خالق السماوات والأرض، حتى يدفع عن نفسه هذه المعرقلات
أو يوجد في نفسه المقتضيات